بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تما شواني ستركن هداية برنامه ما ديس أمبورنا إيرو أمجورا بحثا حياتا أو الصحابي رسول الله عليه الصلاة والسلام لأطرافه چمبر بون جوا صحابيه أما بحثا حضرت عثمان كن رضي الله تعالى عنه حضرت عثمان زنورين خديه دون رهابو حضرت عثمان رضي الله تعالى عنه وتم هجا جوا كسيجو أبو بكر الصديق دعوته وابل إسلام فكر ويجي دعوة أبو بكر الصديق قبول كريا. حضرتي عثمان زلامك سبحي بو دلال بو لفهاتي بو عثمان اهل شفقة مرحمتبو بو حزرتي عثمان هجرتي بال حبشستاني فجيكر هجرتي بال مدينة منور فجيكر حزرتي عثمان جوا ده كسي عشرة مبشربو أو كسي قو رب عالم جل جلاله هي الحياة دنيا بساغتيا وادا بوحيا إلهي بوادا فهم كرن أهل جنتنا مستحق تونا جنتنا جنتينا بلت ما عثمان بقيزة رسول الله عليه الصلاة والسلام را بالروقية زوجيا قيزة رسول الله عليه الصلاة والسلام رقية داسناء ورجح حربا بدري شدبو أو حربا مظن دنا قبينا مشرك قريشية وصفة أهل تابعة محمد عليه الصلاة والسلام ذكرن دوار روجي بدر دا حزرتي رقية نخش كتيا ودوام كريا حتى أجل ميعاد والدنيا تمام بويا وفات بويا رسول الله عليه الصلاة والسلام طي وفاة رقيارا قوت زافي خوي عثمان قويا عثمان اجر تشلقي زي مهبي هريا از ازبد متاب ورحمت بكي ازيات بيدا مايل تبد من تزوجين ميا يا عثمان حوقاسي قاسي حج عثمان ذكر حوقاسي قاسي حيات عثمان لقوري خدا ورسول خدا ابو عليه الصلاه والسلام طيبه اشتغاليدا رسول الله عليه الصلاة والسلام قيزا خويدي أم كلثوم بحزرة عثمان رزوجان ديا جبروي دبي عثمان زن نورين خودية دنورها خودية چراي محمدي عليه الصلاة والسلام چكو نور حكوي برقيابو نور حكوي بأم جلسوم بو هرد قيزه رسول الله عليه الصلاة والسلام پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام روجك لما لا اما وقت الماله خورو نشتي بو جلك رسول الله عليه الصلاة والسلام سر بيوي چوبون يعني هناك بيوي تعذيبوني خياتكر ديما خديجة رضي الله تعالى عنها قويا رسول الله قوفايا ابو بكر الصديق تي مالاتا قصدا مالاتتك في غنبر خدا عليه الصلاة والسلام قبر ابو بكر وري برا ابو بكر وري سر بس وري رسول الله عليه الصلاة والسلام خوانا لبطان ديا ابو بكر هاتيا كتيا هندرودا مقدارك شوية قلتنا يا رسول الله فيا عمر جيتي قلتنا برا كرمك وري دريجة از حاضر جهاتنا عمر عمر جهات يا رسول الله عليه الصلاه والسلام رسول الله وانا لبطاندية دي حركتنا كيريا. فين قلقتنا يا رسول الله ويا عثمان جيتي قصداتك او جيتي ما لا تلت زياره بك رسول الله عليه الصلاه والسلام بي او جل سر بدنا ويشيب بدنا خوفا دي ساني گو بدنا بدنا ويتعذيبوني خويا نكي خو كار کری حضرت عثمان رضي الله تعالى را پرسینا يا رسول الله ابو بكر هات تخون الله عمر هات تخون الله بطند. عثمان هات تخون الله تبي خو كشان تتعظيبونا بي خو لباس خو جلكي خو بيدا كر جبر تشبو يا رسول الله تش فرقا عثمان و أبو بكر وعمر جهفدو هبو رسول الله عليه الصلاة والسلام جواب دا قو ألا أستحي من رجل تستحي منه الملائكة ما أسحيا نكم ما أز فهيت نكم جوي شخص قو ملائكة حياتكن بلت ما شوان جا حذرت عثمان رضي الله تعالى عنه حتى ملائكة خداج حيا دكن تشكو عثمان اهلي حيايبو تشكو عثمان اهلي ادب وتربيه بو ادب وتربيه بو محمد مصطفى عليه الصلاه والسلام هي زماني زماني أن بحث هي ايمان ناني بو ببيغمبر خدا عليه الصلاة والسلام بريا ايماناوي ابو بكر الصديق دعوته بالاسلام بكر ويا عثمان ورا تبلي صفا مببا او بوت او صنم او كفر قوند مالي خدا واتشكينن وابو و ومسكدكن لباس ابو عادتكن نكاري وحيا نزرردانا وحيا نكار انكاري بدن خا چاويكاري بدن و ورن قصد سعادته دنيا واخره بكا قصد ديني حنيف بك قصدا ديني دوست خدا ابراهيم خدا بك حضرت عثمان وي عمري بسح بو دعوه ابو بكر الصديق قبول كيريا اسلامية قبول كيريا، اسلامية ويجي سبحي بويا ودارباس بويا، ابو بكر عليه س... ابو بكر عليه س... ابو بكر في غمبري خدا عليه الصلاه والسلام او اذن دا بويا وابو بكر وي امريك بيني دعوته صحابي أبكي ابو بكر رضي الله تعالى عنه باري خدا حضرت عثمان قو حيف اشترى يا عثمان غبينات اشترى يا عثمان تشخصك زاني تشخصك بعاقلي تشخصك ولو تحقي وباطلي فدود فقتيني يا عثمان تنن زاني حق وباطلي اجهبدو لبا تنو شارتيا تحقي يجي فهمتك تباطلي يجي فهمتك أف صنم وصنم أفلات عزة ومناتق جوت وقومتا ونجوار طاعتكن أليست حجارة صماء ما أونك نكفرنا بدنق بحسن كفرنا دنق جواناية جواناي حركات جوارنينا ندبين نحسدكن نمن في عتددن نزرري كارم بدن حزرتي عثمان جواب ابو بكر الصديق داييا قلت يا بلا والله انها كذلك بلا والله عينا ولويا اف كفر اف بوت اف صنما بحركه حركه وادنينا حسكرن وادنينا ديتنا وانينا كارو زردانا واشتكسي رجينينا تشتي تدبيجي مقبوله ابو بكر قلت قل عثمان هذا محمد فايد دعوى ما دعوى محمد عليه الصلاة والسلام فايد دعوى مدى محمد مصطفاه عليه الصلاة والسلام قد بعثه الله برسالته إلى جميع خلقه رب عالم محمد شيان دي تيه برسولتي تيه بل ما من مخلوقات نقوش قبيلك كيرو نقبيلادي فهل لك أن تأتيه وتسمع من تشو تشوبان ب محمد عليه الصلاة والسلام تقصد جفات حزورا محمد كربان عليه الصلاة والسلام تبقه خهنا كل اشتغالية محمد عليه الصلاة والسلام حسان بانا بيقو تحسن تبخو حكم كربانا دعوة محمد مصطفى عليه الصلاة والسلام حضرت عثمان جواب دعوة أبو بكر كر قو نعم قو بلي أزي قصدكم أزي هرم جفاتها رسول الله عليه الصلاة والسلام أزي هرم نقول بحسين حكمك حكمة كي تحقق أزي بكم همن دركت يا قصد رسول الله كريه عليه الصلاة والسلام في غمرة خدا وديتيه بره خدا يا عثمان دعوته عثمان يا بلدنا إسلامي يا عثمان ورببا جوا كسيقو ببيجن أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله تشكو تعاقلي تبزاني ت انسانك ولو يحق باطل باطلي تشهدو فعم كريا تتخب كريا نقابينا وادا دعوة بال كريا بالخداوة دعوة بال بالرسول خداوة دعوة أوي بالجنة راضي جل جلاله حزرتي عثمان بقلبك خشوع بنيتك صميمي وخالص لشتغالي اشتغل ابو بكر حسان دبو عين بويشك لي لمحمد مصطفى عليه الصلاه والسلام جي حسان ديا كلمه شهادتي انيه بحزورها رسول الله عليه الصلاه والسلام تشكو في ابو بكر تشتد بيجي الرحم وبركته محمد تشتد بيجي الرحم وبركته سعادتا دنيا واخرته جبروي اقرار كربو قبول حقت دعوة دعوى محمد عليه الصلاة والسلام بليت ما شفاني هجاء حزرتي عثمان شخصك يولوب علمت ايدك هون بوبو. عملي صالح تي دا بوبو روجي قرتن تيدا كوم بوبو كرنا تهجدي شفي غوشي عاري مؤمنه وصالحه كوم تيدا كوم بوبو جيهات كرنا دريا ودادتي دا كوم بوبو سلي رحمه تيدا كوم بوبو هاي اوصافي خيره دا حزرتي عثمان دا موجود بون حضرت عثمان وقت دبر قبرك و بو لبر وي قبر ساكني وعظو نصيحتك ولو جوي قبريت دستاند جوي مرنيت ستاند حتى قو بشدة وي بيرانينا وي دس حتى حسره چعوه رهاوي مبارك شل دكر وكا رهاخ قو رسول الله عليه الصلاة والسلام روجة روجا مناجات كرب خدار تضرع يا كر, تدرع ونياز كر. قو يا ربي ازحج عثمان دكم چكو حياته عثمان رازي تيا چكو حياته عثمان لقوري عملي من حركته منه الزاف حجيتكم يا ربي تجي حج عثمان بك دعاء محمد عليه الصلاة والسلام قبول بوبو خداجي حج حزرة عثمان كربو حتى ولو بوكو خدا كربو ملائكة خدا حرمة عثمان دقرن جي حيا دكن جي فهيت دكن بيغمبري خدا عليه الصلاه والسلام بحساء ادب تربيه حزرتي عثمان جمرتكي اشد امتي حياء عثمان رضي الله تعالى عنه دنا امته مدا يجو ادب تربيه وفهتي و حنا زحف امادنا قبينا امتي دا يجو الزحف ادب هاي زحف حياء هاي حزرتي عثمان رضي الله تعالى عنه بيغمبري متحقي دوتيا بلتا ما شوانېجا حزرته عثمان پښت گو مسلمان بو هدايته اسلام ايش خو را قبول کړ او بحسا خوت کې د به زمانه دوره گو جاهلیت ده هې من متابعته قریشیا د کړ زمانه قریشیه ده قریشی لغت غحات نه بده خبر دادن خبر فحشات قوتن سترانه فحش جفره قوتن او سترانه جاهلیت د قوتن روزه کیج روزه ما او سترانه قوتن روزه کیج روزه د قلبه مده در باس نه بو خوځی من قوتبانا روجا كيج او دست مني بيقو از مسلمان بوم مدست خدا رسول الله عليه الصلاة والسلام مسوز داية يا رسول الله جئيرو حتى مرنى از متابعة دعوى تدكم از ريا قبولكم قبول دكم از برحبريتي قبول دكم او دستي دا دست رسول الله عليه الصلاة والسلام حتى اجل متمان بوم او دست جبوي حرمتا شرفا دست رسول الله نزيكي فقال عوراتي يا دبيجي عثمان رضي الله تعالى عنه دبيجي حزرتي عثمان تی این سرم و نبون تروج جمعی سرم و نبون گم عبد دريا دریا خودی د آزاد نكربي بی متفاحشتی نکرنا به امریا خدا من نکریا من کرم نکریا ند دورا جاهلیت دا و ند دورا اسلامیت دا متجارا عزیت مسلمان من ندایا مدزیات تکسی جي نکریا به جه حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه بل تما شفاني هجا طيقو حزرتي عثمان حزرتي عمر رضي الله تعالى عنه وفاة بو حزرتي عثمان كتجيه ويدا بو خليفة دين إسلامي اما كسن هبون او كاسين غونتخوسن خلافتي يا حزرتي عثمان قبول نتكرن مزناتي يا حزرتي عثمان جي مصري جي إراقي قصد كرن لمدينه رسول الله عليه الصلاه والسلام نقبنا نقابين غايغو حاتن قبول نتكرن خلافتي يا حزرتي عثمان عبد الله كوريس سابجي عبد الله كريس ب يهوديه كيش دولتا يمنيبو بو شقة تشتى غود غود ظاهر خوا بدّة خوا طرفتارية مسلمانات مسلمان بباطن خوا وصفه محمد كر عليه الصلاة والسلام في منافق إفشاكر بلاكر باشتغالي خوا دنقل بين الصحابيادا جو خليفتي حق حضرت عليا نحق حضرت عثمان حضرت عثمان افحق حق جعلي ستانديا رابن ام تبدا اري هفدو بكن ام في خليفتي عثمان بصين ام تسليم حضرت علي بكن انسان الزمن لاطراف وي تفكر دكرن ايمانا وزعيف بو كامل نبو بو جبرغو ايمان كامل نبو بو دچون دحاتن نقبينا ايمان ومنافقتي دا او سبب ايمانا زعيف بري وداي غوبيا في شخص يهودي كرنا سوز جهف دور دانا دا هر إنسان مال بمال ويدر كوي إنسانا راضي لحنبري نقبول كرنا خليفتي حزراتي عثمان حتى تسليم حزراتي علي بكن أبو الله كوري سبا تبليغتي مظن دانوي وي وظيفة بي, بي انسانه ربيان إنسانا را بكا إنسانا دا مال بمال جوات بجوات سوق بسوق دورا گو انسان کوم بوبون بون قصدا واكر افتشتي هنا إفشاك ابن قبينا نوادا گو خليفتي عثمان جي حضرتي علي صاندي حقي عليا لازم امجي بصين انسان حاتنا غلياني انسان حاتنا غزبه فهم كر حزرتي عثمان حتى جوه حزرتي عثمان جي شرك شد به فساجي شد حزرتي عثمان دخوس فهم بك كفكرة واشيا نيتا واشيا دخوازن شبكن دخوازن شزر بدنا حزرتي عثمان وأطراف حزرتي عثمان حزرتي عثمان رضي الله تعالى عنه جيبوي دو فهم بك قبيلة بنو مخزومية دي شخص نقان دنا وظيفة داية حضرتي عثمان قوتي يا هارن بك بك في جفات إنسان كادر دي في يهودي وأطرافه ويجو بيا ويتكن شنا فكري واشيا دخوازن شبك بينن شونا تبلي إنسان أبونا دبي إنسانة, إنسانة. قلبي إنسانة نيتي إنسانة فهم كرنا حتنا با حزرتي عثمان رضي الله تعالى عنه قلت يا عثمان ام تشون تبلي وابون تشتيقو ما كر هدفا ومقصوده وكشتنا تيا زرردانا تيا خليفتي دين حزرتي علي دين دوساتا حزرتي عثمان باكره تمام اصحابيا اقتداد كي ديسا باخلاق رسول الله عليه الصلاه والسلام تمام صحابي رسول الله لمسجد لف كرن بوار استشاره دك عاقل جوات ستيني فكر جوات ستيني دبيا معشر الصحابة او انسان دخابتن جبر كشتنا من قومن من وندا بكن سروي دنياي او هردو انسان قو تفتيش كربونش قبيلة بنو مخزومية رابونش بيا قو بلي ما تفتيش آواكر ام كتنا مجوى مجوا فيم عينا ولويا نيتا و سري انسانا خرا كرنا نقسم او انسان يقو ايمانا و ضعيف قو وراك خاطر حضرتي حزرتي عثمان بكو جن حزرتي علي بكنا خليفه ددوسا حزرتي عثمان رضي الله تعالى عنه دا صحابي رسول الله عليه الصلاة والسلام ويكي لكا بنا بونا لمسجد لف جمع بونا استشاري دكن بحفدو صحابي قوتن قو يا عثمان امي بوار حربيكن امي تمدافعكن ام ناهي لنزراري بدنتا چوكو او كسي قو خليفة دين اسلامي دركذي حقيوي حربه حقيوي جهاده حقيوي انساني كشتنا حضرت عثمان جواب دا جون أز إزنا ونادم مش حرب كرنا وارا، أز مساعدين نادم جون بدنا بدناه، شكو أم تابع دعوة خدا ورسول أكرم من عليه الصلاة والسلام، حتى أم كفرك ظاهر البرج نبين، أم الظاهر نبينا، أم حرب إنسانة إنسانة حلال ناكن، حتى أم كفرك الظاهر نبين، أم حرب إنسانة مجادلة كرنا بحربة أم واره حلال ناكن. منافقة حفظو زمت كرن أطراف مالا حزرتي عثمان چمبر كرن زمت كرن عثمان دركة بجمال مالا خوا ناهي لن حزرتي عثمان احتياجي خوا تمين بكي بيك بيني نا خوا زن حزرتي عثمان إذنا چونا جامع كرنا الميجي نادن ناهي لن حزرتي عثمان قصدا احتياجي خوا بكي آفكش خورا بيني روش بروش أف شدتا والاطراف مالا حضرت عثمان زيدة بويا شل روجي دوام منافقا لأطراف ما لا حزره عثمان رضي الله تعالى عنه مسلمانا صحابي رسول الله عليه الصلاة والسلام حزرة عثمان محافظة كرنا مجادل كرنا بناقة دنا قبينا واكسيجو عثمان محافظتك دكن خجيرة كنا فدا بدنا خدنا بر بدنا وي حزرتي علي جهيا او علي ومنافق منافق جبر ويفي تشتيتكن حزرتي علي بخليفتي حزرتي عثمان جهر كسي بيت الرازي بويا جهر بيت الكيف بويا حزرتي علي حزرتي عثمان محافظتك بيوارا دنا محافظة شي حزرتي عثمان ده حزرتي حسن هيا حزرتي حسين هيا هردو كري إمام علي كري فاطمة تورنة محمد مصطفى عليه الصلاة والسلام وعبد الله كري عمر هيا أبو هريرة هيا أو صحابي جوجلك حديث بيغمبر رسول الله عليه الصلاة والسلام رواية كرنا حزرة عثمان حالو دقوت از نارازيما گو استو يك لا عبادا حرم حضور خدا جل جلاله امانه امانه از نا خوين كُشْتِنَا نا ام كفرك ظاهر جواب بين حتى انبوار حزب بكن والي شامه حضرت معاويه جواب دا حضرت عثمان را ويا عثمان قفايا منافق لتبونا كوم ويزررك دنتا ويتكو جن تشهيدكن يا عثمان أجرت اذني بدي از اردويا كاج عسكري دبن امر خود اشترى بشينم او اردويا عسكري من محافظة بك شر منافقة نهي او منافق ازيتي بدنتا زرري بدنتا حضرت عثمان راد بیجه حر وکي البر امر ته حاضرم دشتی کوته په امر بکي والي شامه حضرت معاويه حضرت عثمان دبيجه جواب والي دي دي نه خير دلم په قبول نه كه رازيبونم په چ نه به غوت اردو يكي عسكري خو بشي نه من محافظه بكن جبر چ جبر کو وختي شامه ورن قصدا مدينة بكن ريا قوتي مدينة الأنصارية ومهاجرية بلكي طنقائية بكن و بيقو بأنصاري ومهاجرية بلي حزرتي عثمان مؤمن بو صحابي بو إيمانا وي كامل بو طنكرنا عبادة خدار الرازي ندبو إذن ندايا قبول نكريا طيب نادا حزرتي معاوية قوتيا مادم ولويا ويتا بكجن ويزرر بدنتا حزرتي عثمان جواب دايا حسبي الله ونعم الوكيل خدا بس منا خدا خش وكيل جمرا شكو پیغمبر خدا قوتبو عليه الصلاة والسلام قوتبو يا عثمان ويقلك بلا سريتا گاله مصیبت و این سرېتا توصي ام او صبرې <ريبك> بک يا عثمان مقابله تا لپيشي اتا جنت خدا هيا رازي بونه خدا هيا يا عثمان بكثير حربې نک حتا کو تكفرك ظاهر جوانبني تصبرې بک <ريبك> ايفاركي حضرت عثمان درازه تماشفانهجا دخونا خدا ابو بکر دبينه عمر دبينه <تصب ريبك> جوارد بجن حضرت رسول الله عليه الصلاة والسلام دبيني حضرت رسول الله تبلو أبو بكر تبلو عمر دخود دبيجن حضرة عثمان دبي صبري بك يا عثمان صبا إيفاري روجك دي إيفاري تي إفطارا خبرا بك يا عثمان عثمان شيار بويا فهم كريه شهاده ونزيك بويا فهم كيري وغو وي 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 رسول الله ربك عليه الصلاة والسلام بأبو بكر وعمر ربكي أهلي أهل أدب وتربية بو أهل حياة بو سري صبه تمام بدنا أخوة يقول جي أول حتى تالية تشتك بن خيانة منافقة دس ما لاوي ويكررنا كتنه هندو درا وقت هندرو شوري خو كشندنا بشورا قصدا زيادانا حزرتي حضرت عثمان كرنا حضرت عثمان دنا خوينا دهشتنا ده أول نقطة خوينة حضرت عثمان قد كفيسر آية قرآن ده أو آية فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم خدا ويتجوا محافظة خدا بسيطة حق شر في منافقه دا خدا حسدك تشتغو دي بيجن خدا دي زاني تشتغو دي كن رحمتها جنت رازبونا رحمت هيا راضي بونا خدا ورسول خدا هيا حضرت عثمان لسر قرآن هاتية شهيد کرن اما منافق ازنا دفن کرنا ويجي نادن ناهل جنة البقيع لاوا صحابيه دي وره دفن کرن وره وشارتن لدروه حدود دحدود دروه د وشارتن زمان درباس بويا حدود جنة البقيع هاتية فراكر انا قبر حزرة عثمان دكاوي نافا جنة البقيع دا قبرك جهوي بلّي او صافي بلّي ويباللي إشارة اشارتي رضي الله تعالى عنه بليت ما شافاني هيجا خدام ما وجميع أمة محمد مصطفى عليه الصلاة والسلام جخير وبركة رسول الله عليه الصلاة والسلام وأصحابي وي محروم نك ده حياة صحابية ديش صحابية رسول الله عليه الصلاة والسلام دا بميرن دخير وخشية ده خوداي خداي مظنبن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته